السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا مزيانين. اليوم ان شاء الله جيت نخدم معكم واحد الريس. بسم الله نبديو. غادي نبديو دابا بالحبيك بحال اللي غادي نبدي دابا عاد من جديد معكم. هاي الحبكه الاولى، الخيط الدائري لتحت، ندوي على الابره. نكونوا باغيين نديروا الغرزه في الثوب، نديروا الخيط الدائري الفوق ونضربوا في الثوب ونخرجوا في وسط الخيط ونرجعوا ندويو على الخيط الدائري لتحت. نبقاو على هذه الطريقه. هاد الريس تقدري تخدمي به القب ولا اليدين، كيجي خفيف وزوين. ندخل الخيط في الثوب غادي ناخذ خيط اخر، نثبت الابره نفس الطريقه. دائما كندخل الابره من التحت. غادي نبدا نخدم معكم الضريس ديال 3 باش نبديو الخيط الدائري الفوق. نضرب في الحبكه الاولى، نرجع الخيط اللي عندي الدائري ونلوي عليه 2 ديال اللويات ونخرجو، نرجع نضرب هاد اللين الاولى الخيط دائما دائري الفوق ونرجع نزير العوينه ديالي، نرجع الخيط الفوق ونجي للحبكه الثانيه ونزير، نجي لهاد الفراغ هاد الخيط اللي تكونا ونلوي واحد 2 ديال اللويات، نرجع الخيط ندير تحت وندخل الابره في هاد العوينه ونلوي 2 ديال اللويات، نحاول نطلع الفوق. دابا تكونوا هنا 2 ديال الغرز، نجيو الغرزه اللي على يدنا اليمين ونخرجوا الابره بهذه الطريقه ونرجعوا الخيط اللي عندنا. دائما نستعملوا هذه الطريقه ديال الابره باش نوقفوا الضريس ديالنا. دابا كاين 2 غرز، غادي نجيب الغرزه اللي هنايا على يدك اليسار ضربي. دابا خدمنا هذه الضريس ديال 2. دابا غادي نولي نضرب في الحبكه اللي قدامه الخيط الدائري الفوق ونرجع الخيط لتحت ونلوي 2 ديال اللويات، نولي نرجع الخيط لتحت ونجي لهنايا لهاد الغرزه ونلوي 2 ديال المرات على الابره ونجي هاد الغرزه التاليه ونلوي على الابره 2 ديال اللويات بالخيط، نحاول نطلع بهذه الطريقه. دابا نجي لليمين وندخل الابره الخيط دائما راه عندي الفوق ونرجعو لعندي مع ونزيرو. دابا غادي نجي لهاد الغرزه اللي هنايا. دابا هذا عندي الضريس ديال 3، نجي لهنايا بحال اللي غادي نجمع الضريس. شفتوا البنات؟ غادي ننقز حبكه ونضرب في الثانيه، ملي ما نزير الخيط ما نرخفو بزاف ونرجع في نفس الغرزه بلا ما نلوي على الابره باش ما يجيش الضريس غليظ. بهذه الطريقه ونبدي نحبك ونزيرو الحبيك 1 2 3 4 5 6
7 8 تتعمري الحبيك ديالك يجي عامر. 9 غادي نزيد وحده. 10 نضرب في نفس الغرزه اللي باش كونت هذا الخيط، ونرجع الحبكه اللي قدامها ونجي لهذا الراس ديال الطريس، الخيط دائري لتحت ونلويو على الخيط، نرجع هنايا ونجي لهنايا بلا ما ندير الغرزه. دابا تكونوا لنا 3 ديال الخيوط، غادي نهزو هاد 3 ديال الخيوط بالحبيك ونبدي الحبكه الاولى. حاولوا تزيروها، نبداو بهاد الطريقه حتى نكملوا حتى نعمروا الحبيك. أربعة 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. نزيد واحد الحبيك اخر باش يجي عامل مزيان. شفتوا البنات، هنا درت 10 وهنا درت 15. غادي نعاود معكم دريس اخر. اول حاجه تضربي في نفس الحبكه اللي باش بديتي تضربي فيها، ونجيو لهنا نخدموا غرزه خيط دائري الفوق، ونجيو للثانيه عاوتاني ندير نفس الطريقه باش نفرقوا بين الضرس والضرس. ها الثالثه غادي نبديو نخدم في الضرس، الخيط دائري لتحت، نخدموا دريس ديال 3، نرجعوا فيه، نرجع نضرب في الحبكه اللي قدامها الخيط دائري فوق ونرجعوا لتحت ونلوي جوج ديال اللويات، ونجي لهنايا ندخل الابره ونخرجها ونلوي على الابره جوج ديال اللويات، نرجع لهنايا ونجي لهنايا واحد الغرزه راه مكونتنا على يدنا اليسار، نولي نضرب في الحبكه الثالثه، ندير الخيط دائري لتحت ونلوي على الابره الخيط جوج ديال المرات، تكون لنا هنا واحد الغرزه عاوتاني ندخلوا فيها الابره ونخرجوا الابره نلويو عليها جوج ديال المرات، نجيو الضريس ديال الزوج هنا في الراس وندخلوا الابره ونخرجوا ندوي جوج ديال اللويات، نرجعوا لهنايا الغرزه اللي على اليسار. دائما نحاولوا نزيروا الراس ديالنا. نجي لهنايا هاد الغريزه نزير، غادي ننقز الحبكه الاولى ونخدم في الثانيه، نجي لهنايا بلا ما ندوي على الخيط ونهز هاد جوج خيوط ندير الحبكه الاولى ونبدا نعمر، يعني كيما درت هنا 10 حتى هنا نحاول ندير 10. 3 4 5 6 7 8 9 10. شفتوا في نفس الغرزه تضربي الخيط دائري الفوق وتضربي، ترجعي الحبكه اللي قدامها الخيط دائري الفوق تدخلي في وسط الحبكه وتخرجي في وسط الخيط، نجي لهذا الراس الخيط دائري راه لتحت، نكونوا الخيط باش نخدموا الحبيك، يعني ما نزيرو ما نرخفوا الخيط، غادي نرجع في نفس الحبكه
الخيط الدائري الفوق، ندخل الابره ونخرجها في وسط الخيط الدائري الفوق. شوفوا البنات، غادي نجي لهنايا نحاول بلا ما نكون هذيك الغرزه، ندخل الخيط عادي. دابا غادي نبدل الخيط، نحيدو هذا الزائد، ندخل الخيط في الابره، نجي لهذا القنت، هذا الراس ديال الضريس، ندخل نثبت الابره في الخيط ونرجع. دابا غادي نهز 4 ديال الخيوط، يعني حتى الخيط اللي باش يكمل غادي نخدم عليه. نوريكم كيفاش نقطعوا الحبكه الاولى. هاد الضريس درك ندير فيه 15 حبكه كيما درت لهذا باش يجي بحال يتشابهوا. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. غادي نقطع هنا، نقطع الخيط، غادي نرجع هذا الخيط اللي تسالى لي الرول ونزيد نخدم حبكه واني مخليات من الخلف. دابا نرجع الضريس اللي عندي ونقطع هذاك الخيط من الرول ديال الضريس. دوك يبقاو لي 2 ديال الحبكات. نرجع نضرب في نفس الحبكه ونخدم الحبكه الاولى والثانيه والثالثه، عاد نبدل الضريس الاخر. دابا ناخذ خيط اخر باش نوريكم الضريس ديال واحد كيفاش تخدموا فوقو. تقدري تخدميها حتى بجوج لوينات. غادي تجي لهنايا تدخلي الابره ترجعوا لهنا الاولى، الخيط الدائري لتحت. غادي نخدم الضريس ديال واحد، نلوي الابره الخيط 2 ديال المرات بهذه الطريقه، ونرجع ندير فيه حبكه الخيط الدائري لتحت وندير بهذه الطريقه. نرجع الغرزه اللي قدامها ندير الخيط الدائري الفوق ونضرب. غادي نكون الغرزه هذه الخيط اللي تكون لي، ندخل الابره الخيط الدائري دائما لتحت ونلوي ليها 2 ديال المرات ونخرج نجبد الفوق ونرجع الخيط اللي عندي وندير حبكه عليها. نتمنى يكون هذا الشيء البنات واضح. نرجع عاوتاني ندير نفس الطريقه تنكمل الضريس ديالي. الخيط الدائري لتحت، نلوي على الخيط على الابره 2 مرات ونرجع الخيط وندير واحد الحبكه على الضريس. نرجع عاوتاني نفس الطريقه تنكمل. حاولوا تزيروا. دابا في هذه الحبيكه غادي تنقزي حبكه وتخدمي في الحبكه الثانيه. نرجع الخيط اللي عندي لتحت ونلوي الخيط على الابره 2 ديال المرات ونرجع الخيط لتحت وندير حبكه. نرجع الخيط الفوق نقز حبكه
ونضرب في الثانيه ونرجعو لتحت الخيط، ندخل الابره في داك الخيط اللي تكون ونلوي الخيط على الابره جوج ديال المرات ونرجع الخيط اللي عندي وندير الحبكه على الضريس. نرجع عاوتاني نفس الطريقه، نقص حبكه ونضرب في الثانيه نلوي الخيط على الابره جوج ديال المرات ونرجع الخيط اللي عندي وندير الحبكه ونزير. حاولوا بالنسبه للمبتدئين تزيروا هكا بالابره. نقص حبكه عاوتاني. انا كنفضل هادشي يكون بالحساب باش يجي كي الضرس كيخور، ما يجي واحد كبير ما يجي واحد صغير. نرجع عاوتاني حبكه نقص هنايا نرجع الخيط لتحت وندير الحبكه على الضريس. غادي ندير هنا في هذا الضريس اخر شفتوا تجي لهنايا تخدمي ورزه عادي وتجي لهذه الوسطانيه اللي باش فرقنا هاد الضريس ونخدموا فيها ضريس. نرجعوا فيه بحبكه ونجي لهنا عاودي نخدم غرزه عاد نبدي نخدم. الخيط اللي كونا ندوي على الابره الخيط على الابره جوج ديال المرات ونرجع فيه بحبكه. نرجع عاوتاني نخدم بنفس الطريقه دائما باش نخدموا الضريس ديال واحد نلوي جوج ديال المرات ونرجعوا نضربوا هنايا في الغرزه ونحبكوا عليه. نرجع عاوتاني نكون الخيط ونرجع نحبك عليه. دابا نخدم 3 في الضريس، نخدمنا 3 وهنا خدمنا 1 2 3 4 5 6 7 8 8 في هذا الحبيك 8 و 3 داروا 11 ضريس من الفوق. نفرق حبكه وحده نرجع الخيط لتحت ندير جوج ديال المرات لا بس ضريس. نرجع الخيط في الابره ونرجع بحبكه الضرس نفس الشيء نقص حبكه ونخدم ضريس
ونرجع بحكا. بقاو لي 3 ديال الضريسات نخدمهم. نصايب الخيط ديالي، حاولوا بشويه من الخيط هكا يدير، نعدلوه. غادي نبدل الخيط باش نوريكم. نسال على الخيط نبدلو. دائما هذا الزائد كنحيدو. غادي نجي لهنايا ندخل الابره، نزير، نخدم الضريس ديالي نرجع ليه بحكا. نحاول نقبض هذا الخيط مزيان. دابا غادي نخدم اخر ضريس. نرجع ليه بحكا. وهذا الخيط دخلنا عليه واحد المسافه عاد باش نقطعوه. نجي لهنايا نضرب. شوفوا البنات كي جا هاد الضريس جا زوين وكيجي في الجلابه راه.